وانت الجريئه. انا اظل قاعد على التليفون. على التليفون؟ اي. شش، مو تقول شش، سمعي كلام. ادري. تدرين؟ تسمعين كلام لو لا؟ اسمع، اي. مغات وجهك على الكاميرا، بس تدني انت، بس تدني، بس تدني حبابة حتى تطلعي لشلعين قلبي، مو تدري يريد هديه ليشلع قلبي. اي عافيه، ما كملتي لي. ليش احنا شحكي؟ ايش حكينا على التليفون؟ شنو ايش حكينا؟ حتى تنسي. اقعد ب 11. زين. خوش، واخلص ام اسوي الريوق. ام تسوي ريوق؟ أي. اي، قد عمرك؟ انا 11 سنه. وام تسوي ريوق؟ اي. اي زين. ما اعرف اشعل الطاوه. ها زين، بعد إيه. اي النار على الكاميرا ان شاء إيه. الله يساعد اختك. اقعد ب 11. قعدنا بال 11. شوف، ام اسوي له ريوق. إيه. خلصنا. زين. اروح اقرا. okay. خوش. إيه. وراها اخلص اقرا، اروح اقعد على التليفون. زين، ها هي. ايه، وارجع اتغدى واخلص غدا، اقعد على التليفون. okay. ارجع اتعشى، الزم التليفون. إيه. وراها او اقرا، وبعدين وراها هيك بالوحده بالثنتين انام. شنو هالحياة هاي المستثمرتها 100%؟ شو تسوي؟ هي اقعد اقرا وانام وارجع اعيد نفس الشيء الصبح. هم تتعاركين ويا اختك الكبيرة؟ صدق؟ تعالي تعالي سولفينا، تعالي، الله عليك، تعالي، انا عباي سوالف. زين، خلينا نوسع الدائرة شوية، تعالي من هنا، اي عافية، تعالي بصفي، تعالي يمي. شلونك؟ نداري هيك التفي، عفي عليك، شلونك؟ الحمد لله. شنو اخبارك؟ الحمد لله. رمضان مبارك. علينا وعليك. تدرين انه انت تشبهين الوالدة؟ إيه. نسخة منها. ما شاء الله، الله يحفظكم يا رب. حبيبتي. فدوى لوجهك يا رب، يبلغك بيها العافية ويحفظ لك البنيات الحلوات. عندكم أخ؟ لا. احنا ما عندنا اخ، احنا عائلة متكيفة. حلوة لمة الخوات. هي حلوة. والجريئات. فظيعة. شو تسوي؟ ليش تعاركت؟ هي وكعة، الله وكعة؟ يرعاها. شو تسوي؟ شنو بالله فعاليات؟ هي خطية تقول انا اقعد اتريق، الزم التليفون للغداء. شوي ادور لي مشكله وارجع. صدق؟ والله. تدورين مشاكل؟ ايه. ليش؟ يعني أنا أحس إذا ما أحكي وأسوي مشاكل أضوج. اضوج، هي احس شيء يعني ما حلو بداخلي، احس نفسي مريضه هي. اذا اسم الله عليك. اسوي له مشكله. تحسي نفسك مريضة بدون مشكلة؟ ايه. يعني بس اتمنى بيوم من الايام لا ابني يشوف بنتك ولا ابنك يشوف بنتي، ولا فد يوم يصير بيناتنا نسابه. ليش؟ والله اذا انت من انت وصغيره تدورين مشاكل، اذا صرتي عمها شو تسوي؟ تهجشكم. صح لو لا؟ ايه. يعني تخيلي عندك ولد هسه ودا يتزوج وكنتك بالبيت وبنتك متزوجه وزوجها بالبيت. ايه، شو يصير؟ شو يصير؟ ما تعاركيهم؟ لا، اعاركهم. ما هي ماني، ليش قلت لك ما اريد اشوف الجهال بالمستقبل؟ لان حتعارك. خايفة على ابنها. اي والله، اي واحد يعني يضمن حقه من هسه، شو خسران؟ ايه. زين، شنو اقوى مشكله تسوي لك اياها او اصغر مشكله تسوي لك اياها؟ يعني شي على الخاليه والمليانه تسوي لك سالفه، شنو هي؟ تعال شويه، خل انت تقولي لي، يلا. ايه. تعالي هنا يمي. هي مو تقرا؟ اي، سوي شوي الكاميرا، خل تشوف، خل تشوف. هي مو تقرا؟ حتى هذا الوجه الحسن البريء يحفظوه كل مشاهد عراقي، يحتفظ به بذاكرته من تكبر هاي البنيه ويصير عندها اولاد لحد يتزوج منهم. ايه، مو تقرا هي؟ انا اظل اصيح، اقوم هاي ضايجه، مالي خلوق، انت اتعارك اسعد، اظل اصيح من اخذ فلان شغله، جيبوا له هاي على السريع، لحد ما نتعارك تصير من الروس. ايه. ترتاحين، تهدئين. اهدأ، وراها ارجع وهم يظلون يصيحون وانا ولا كان اسمع. ما شاء الله عليك، ممثلة. زين، زين، ما تخافين تقولين خطية اختي اذا تقرا سادس؟ لا. صدق يعني؟ اي، قصدي. انت شو تسوي؟ ما أسوي له. تتجاهليها مو؟ اي بس. ترى التجاهل.